سالو تو الموند، اليوم غادي نشارك معكم 6 تطبيقات جربتها ساعدتني على تعلم الفرنسية وأنا متأكدة غادي تساعدكم وتفيدكم حتى نتوما. دابا نمشيو نشوفو التطبيق الأول. الي سي بارتي. أول أبليكاسيون غتشوفو لتعلم الفرنسية هي ديولينغو. كيف ما كتشوفوا هذه هي الواجهة ديال لابليكاسيون. انا ديجا مسجله بان كونت جيميل. نتوما اللي كنتو اول مره غتستعملوا هاد لابليكاسيون خاصكم ضروري تاجوتيو ان كونت، تكليكيو على سي بارتي وتاجوتيو ان كونت سوا جيميل سوا كونت فيسبوك، ومن بعد غيطلبوا منكم ديروا ان تيست باش تعرفوا المستوى ديالكم ديال اللغه، وابخي غيطلبوا منكم تحدوا وقت التعلم. هما دايرين اونتر 5 10 و 20 مينوت، يعني هاد لابليكاسيون ما غتطلبش لكم بزاف الوقت باش تتعلموا فيها. اي فوالا دابا غندوزو ديريكتومون للكونت ديالنا الجيميل. كيف ما كتشوفوا هذه هي الواجهه ديال لابليكاسيون. هنا لابليكاسيون كتعطيك مجموعه ديال 5 دروس كتبدا بهم هما الاولين، من بعد كتنتقل لاوتر كور. يعني باش مزيانه هاد لابليكاسيون كتمشي معاك بالتدريج في التعلم. داكشي علاش كنصح هاد لابليكاسيون للناس اللي يلاه مبتدئين في اللغه، كتبقى الخيار الافضل ليهم. هاد لابليكاسيون اي سامبل غراتويت اي فاسيل ا اوتيليزي. اي فوالا. تاني ابليكاسيون لتعلم اللغه الفرنسيه هي TV5 موند. هي ابليكاسيون جد مفيده اي غراتوي. TV5 موند هي ابليكاسيون مناسبه لجميع المستويات، ديبيتون انترميديير افونسي. une application très pratique et gratuite aussi. ندخلوا البروفيل. هنا كيعطيوك تختار النيفو ديالك سواء ديبيتون انترميديير او افونسي. هنا كتشونجي اللغه ديال التطبيق ديالك، واش انت بغيتيها بالانجليش فرونسي ولا العربيه، من الاحسن تخليوها بالفرنسي. من بعد هنا كيطلبوا منك الكونت جيميل ديالك، يعني سو كونيكتي. علاش؟ باش تسجل لا بروغريسيون ديالك في اللغه، وايضا كيعطيوك الامكانيه تقوم بلي زيكزارسيس ديالك في الحاسوب ديالك. اي فوالا دابا غنمشيو نشوفو لي جونغ ديكزارسيس اللي كيقدموا لينا هاد لابليكاسيون. دونك هنايا باش زوينه هاد لابليكاسيون كيعطيوك تختار لو تيم اللي انتريسون بالنسبه ليك. هنا عندنا لا فيل، le restaurant, le logement, le marché, etc. اختاروا le marché. غنديرو commencer l'exercice 1. commencer هنا كيعطيوك دي انستركسيون باش تعرف تستخدم هاد لابليكاسيون. هنا هاد لابليكاسيون باش زوينه ومختلفه على ديولينغو، فيها دي فيديو كتشاهد هاد لي فيديو، من بعد كيعطيوك دي زيكزارسيس هما اون با. كيعطيوك دي زيكزارسيس متعلقين بهاد لا فيديو باش يشوفوك واش فهمتي مزيان، واش كتعرف تجاوب باللغه الفرنسيه، وهكذا كتطور هاد المهاره ديال الفهم وديال الاجابه ديالك باللغه الفرنسيه، كتعلم بشكل منتظم. دونك هنا غنوريكم طريقه الاستخدام. كتختاروا الاجابات وكديروا فاليدي، ولتحت كيعطيوكم لا كوريكسيون. الا كانت خطا كيديروا لك 0 sur 5، سينو لا كان عندك الاجوبه صحيحه كيديروا لك 5 sur 5. وتقدر تعاود ليكزارسيس ولا تافيشي لي سوليوشن باش تعرف راسك فين خطأتي. من بعد كدير سويفون.
وكتمر المرحلة الثانية ديال لي كود تاهي كيعطيوك عليها اكزرسيس اي فوالا. وكتستمر بهاد لي زيتاب. دونك سي اون ابليكاسيون تري سامبل اي تري براتيك كتعاونك في تعلم الفرنسية بسرعة. ثالث ابليكاسيون غنشوفو هي ابليكاسيون جرابس. هي ابليكاسيون فعالة ومفيدة، ابليكاسيون مختلفة على كاع لي زابليكاسيون اللي شفنا لحد الان. هي ابليكاسيون مختصة فقط في المفردات، هي كنز المفردات، فيها كاع المفردات اللي باغي تتعلم في جميع المجالات. عندنا هنا نوريتور، ناتور، بيرسون، فواياج، ميزون، بيزنس، مود دي فيتمون، ديفيرتيسمون، sciences et croyances, sport et fitness, société et politique. وفي كل مجال عندنا بزاف لي فوكابولير. وهنا واخا تشوفوا هذه فيها القفل، راه لابليكاسيون اي غراتويت. il suffit فقط تكليكيو على هذا القفل وتكليكيو ابري على regarder et toucher. وتحيدوا الاعلان من هاد لاكروا فيرمي لا فيديو صافي. كيولي عندك هاد الفوكابولير ديسپونيبل. وهنا باش نفسر لكم طريقه استخدام هاد لابليكاسيون. اصلا هما مبينين لك الا فهمتي هاد الكلمه كتهبط لتحت، يعني راك تعلمتي لهاد الكلمه. هي كاتبين ابخوندر، سينو كتطلع الفوق ماسكي. حنا نديرو ابخوندر باش زوينه هاد لابليكاسيون كتعلم بالصوت والصوره. وكتبقى غادي بلا ميم زيتاب بريسيدونت. وهنايا عندكم الحق فقط في 5 دقائق. هاهي مكتوبه هنا. سينو لا بغيتو دقائق كتر خاصكم تخلصوا على كونت بريميوم. هما كاتبين باسي او بريميوم، لكن خاصك تخلص عليه. وهنايا خاص ضروري تكونيكتا. هاد الخاصيه كاينه في كاع لي زابليكاسيون. ضروري خاصكم تكونيكتاو بان كونت جيميل ولا اي كونت عندكم. علاش؟ باش تسجلوا لا بروغريسيون ديالكم في لابليكاسيون وتبقاو توصلوا بلي ريكومبونس ديال لابليكاسيون. بحال هنايا كاتبين الا وصلتي 5 جور دابرونتيساج كيبداو يعطيوك دي ريكومبونس. انا فايته مجربه هاد لابليكاسيون تري براتيك اي بينيفيك. وكانوا كيعطيوني مره دقيقه مره 5 دقائق. اي فوالا. غادي نوضع لكم لي ليان ديال لي زابليكاسيون في صندوق الوصف. ما تنسوش تشوفوا الفيديوهات السابقه ديالي دروس لتعلم اللغه الفرنسيه بالنسبه للمستوى المبتدئ. غادي يظهر لكم ايقونه على شكل اي اعلى يمين الفيديو، غادي تكليكيو عليها وغادي يطلع لكم جميع الفيديوهات اللي نشرتها على القناه ديالي. شكرا على مشاهدتكم لهذا الفيديو. اضرب لكم موعد في الفيديو القادم اللي غنتحدث فيه على موضوع جد مهم، افضل طريقه لتعلم مفردات الفرنسيه بذكاء. Restez connectés et à très bientôt.